احمد العوضي عامل مسلسل اسمه علي كلاي اللي ما يجيش بالجد يجي بالهاء. ومصطفى شعبان عامل مسلسل تاني اسمه درش. اللي ما يجيش بالليل يجي بكسر العين. الاتنين دول بالذات محدش يتفرج عليه لان احمد العوضي هيتخنك ومصطفى شعبان هيبوظ الدايت. طبعا انت مستغربه من الكلام اللي انا بقوله ده، بس انا دلوقتي هثبت لك بالدليل القاطع ان احمد العوضي بيتخن. بالراحه كده واحده واحده وانا فاهم. شكل الدراما زمان على مدار سنين كتير اتغير، من اول الرايه البيضاء مرورا بالمال والبنون وليالي الحلميه بال80 جزء بتوعها، وبعد كده لن اعيش في جلباب ابي، على الحاج متولي، وابن حلال وكلبش والاسطوره وجعفر العمده. شويه اعمال دراميه تنزل في رمضان بتلم الناس حواليها وتخليهم يقعدوا يتفرجوا عليها وهم بيهضموا بعد الفطار على طول. هاتي الدالي على ابو ظبي. لحد ما جه الفنان احمد العوضي اللي عمل اول عمل فني ليه اللي ملوش كبير، وعينك ما تشوف الا النور. ما تخلينيش اعملها عليك بقى، على الله حكايتك. مقاييس الجمال في اختيار بطلة العمل اتضربت بالدبابات، لان الممثلات بقوا بيختاروهم بناء على قد ايه هم عندهم ترهلات في بعض الاماكن في الجسم. مثلا الفنانه ياسمين عبد العزيز في المسلسل ده كانت ما شاء الله عندها بعض المشاكل في زياده الوزن، في نفس الوقت احمد العوضي كان بيقول عليها مهره. انت منين يا ست الكل؟ جاتك ايه؟ من جهنم الحمر مالكش فيه. طب انا راضي ذمتكم، الجسم ده ينفع يتقال عليه جسم مثالي؟ احنا هنا بنتكلم بشكل علمي او بلاش علمي، خلينا نتكلم بالبلدي كده. اي حد ماشي في الشارع عارف ان طول الانسان لازم يكون متماشي مع وزنه. يعني مثلا لو طولك 160 سم فالطبيعي يبقى وزنك المثالي من 60 ل 65 كيلو. اهو شفتوا، انا ما بحاولش اغير في الثوابت خالص. عشان كده لما بقول لكم ان الفنانه ياسمين عبد العزيز في المسلسل ده كان اوفر ويت، ده باين بالنظر مش محتاج انباض. وهنا بقى هتلاقي مقاييس ومعايير الجمال بقت مختلفه تماما. لازم دلوقتي البنت تبقى تشوبي او كيرفي والامكانيات بتاعتها تكون ضاربه في كل حته. ده ما بيجيش بنظام تغذيه مظبوط يا ست. ده حتى المسلسلات بتاعت مصطفى شعبان تلاقي فيها معايير الجمال بالنسبه للبطله مختلفه تماما. لازم البنت كده يكون عندها شويه زيادات ويكبروا شويه حاجات ويعملوا عمليات تجميل والحاجات اللي كلها نفخ اللي انتوا فاهمينها دي. وطبعا حضرتك بشكل لا ارادي هتشوفي الكلام ده في التلفزيون وتشوفي قد ايه الممثله دي اللي واقفه قدام النجم ده مكسره الدنيا على السوشيال ميديا. الناس كلها بتعمل سيرش على الاكونت بتاع الانستجرام بتاعك، اول حاجه بتفكري فيها ان هو ده الشكل المناسب لجسمك ايا كان جسمك عامل ازاي في الوقت ده. انت كده لبست بقى فخ اسمه فخ العوضي، عشان ببساطه كده مخك بيرسم صوره لشكل الجمال وتبقى عايزه توصلي له. فالجمال ده لو غير صحي ممكن يتعمل بشكل صناعي وهتلاقي نفسك بتضري بنظام الاكل بتاعك وفي النوم واسلوب حياتك كله بيتغير. يعني من الاخر ما تخليش المسلسلات والافلام والممثلات اللي موجودين فيهم يشتغلوكي ويضحكوا عليك ويفهموكي ان هو ده الجسم المثالي اللي كل الرجاله بتحبه. ما تبقيش قاعده تتفرجي عليهم وانت ماسكه طبق القطايف بالمكسرات والشوكولاته او شويه كنافه، لما تلاقي واحده من دول مكسره الدنيا على السوشيال ميديا وجسمها مليان شويتين تقولي بس انا كده مظبوطه ومش محتاجه اخس وان ده الترند السنه دي. لا، انت محتاجه تخس وتركزي مع نفسك، محتاجه تفهمي ان اللي هم بيعملوه ده شكل درامي معين وان الممثله دي في العادي ما بتاكلش الاكل ده، والفنان احمد العوضي نفسه ممكن ما يكونش ده ذوقه في الحقيقه. بس كده، فلو وراك صلاه قوم صلي. وما تنساش بقى نعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه ونفعل الجرس عشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديده. ولو في حاجه عايزه تكتبيها اكتبها لي في الكومنتات. يلا ورمضان كريم.